فسبحان من عمنا فضله علينا، له الحمد والشكر يجود علينا بإحسانه ويرزقنا من سماء وأرض. الأرض بساط الله وأنا في ملك الله، ولا خلق عيال الله وأنا من خلق الله، ولا أرزق على الله ناكل من رزق الله، ما نتخير من اش نصيبي يلحقني. اللهم صل. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا. صراحة هذا الفيديو هذا درت لكم فيه غير مقتطفات، يعني ما غاديش تستافدوا منه شي حاجة، لان انا هذا الكاطو كامل اللي نزلته ما نزلتش المقادير والطريقة. ان شاء الله فيديوهات اخرين نزل لكم الطريقة من الاول حتى للتالي. هذا الفيديو هذا حطيته لكم retard نتاع العيد، كنت باغا نزلو تاني عيد اولا نهار العيد، ولكن ما كتبش لانني كنت مريضه. كيف ما كتشوفوا صوتي باقي فيه البحه، يعني مازال الحمد لله، ولكن على كل حال. ونتمنى البنات هاد المقتطفات اللي درت لكم ديال العيد، بغيت نشارك معكم غير الطبيله ديالي ونشارك معكم حتى الملابس ديال العيد. صراحة ما صورت لكمش بزاف، صورت لكمش البلاغي les accessoires وهذا. فحقيقة هذا الفيديو هذا غير زربت عليه وصافي، وسمحوا لي ان شاء الله فيديو اخر ندير لكم فيديو ما احسن من هذا، لان من جيت انا كنركب الفيديو لقيت بزاف المقاطع مشاولي، فماشي مشكل. شاركت معكم غير الطبلة ديالي. وهنايا هاد الملابس ديال العيد، هذه الملابس هذه الاولى ديال شيماء، الثانية ديالي ما شاركتش معكم بصراحة les foulards، ولكن ان شاء الله فيديو اخر دابا نشاركهم معكم، نعاود ندير لكم فيديو ما احسن من هذا مع البلاغي مع داكشي les accessoires، اي مشتريات. ما بقيتش كنشارك معكم هادشي كامل صراحة، ما بقاش عندي مع اليوتيوب، ولكن انا غادي نحاول ان شاء الله نرجع له احسن من الاول. هادشي اللي قررت، وشكرا لكم بزاف البنات. غادي نبقى نشارك معكم من الاول حتى الاخر، سواء مشتريات سواء في الطبخ. بالنسبة للكاطو، انا الكاطو درت بزاف د الانواع ولكن ما صورتهمش، مع déjà رمضان وانا شوية رمضان كيغلبني، ايوا الحمد لله. ولكن انا من وعدكم ان شاء الله غادي نشارك معكم كاع الانواع اللي انا ما مشاركهمش بطبيعة الحال في القناة، يعني ما يمكنليش ندير اعاده وصافي. هادشي اللي كاين. بالنسبة للملابس ديالي هي من عند زين كونتور، دائما كنشري عليها كل عام. انا يعني كتعجبني صراحة الخدمة ديالها، كيعجبني الاتقان ديالها في الخدمة. هنا البنات سمحوا لي، انا درت لكم شي مقتطفات غير هنا فاش كنا مشينا لصلاة العيد في الجامع، غير قليله بزاف لان لقيت شي ما صورتش نهائيا. ايوا ماشي مشكل، يعني شاركت معكم غير مقتطفات وصافي. ايوا كنتمنى البنات الفيديو يعجبكم، واخا هو قصير ومختصر بزاف بزاف بزاف، ولكن ماشي مشكل. اللهم غير هاد فيديو ولا والو، ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله يكون ما احسن من هذا. شكرا لكم بزاف على المتابعة، ما تنساوش like واشتراك، وما نكرهتش شي commentaire زوين. وخليتكم هاد الساعة حتى الفيديو اخر ان شاء الله كيف ما قلت لكم. مع السلامة. فسبحان من عمنا فضله علينا، له الحمد والشكر يجود علينا بإحسانه ويرزقنا من سماء وأرض. الأرض بساط الله.